Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Une autre séance pour entamer un autre cours système d'équations. En NIDMAT, premier paragraphe, système de deux équations du premier degré à deux inconnus. يعني نجمع من معادلتين من الدرجة الأولى بمجهولين. إذن une définition, on appelle système de deux équations du premier degré à deux inconnus toute écriture de la forme. إذن هاد la forme غتكون على هاد الشكل ax plus by est égal à c ولتحت كاين a prime x plus by b prime عفوا هنا b prime y est égal à c prime. إذا تقدر تكون سو هاد لا فورم و بيان سو هاد لا فورم. هاد لا فورم عاوتاني ax بليس بي بليس سي تيغال زيرو. غير هاد السي كنقدرو ندوزوها للجهة الأخرى. إذا هنا أ بريم إكس بليس بي بريم إكغيك بليس سي بريم تيغال زيرو. إذا تقدر تكون بحال هكا ولا تقدر تكون بحال هكا. هذا هو السيستم افيك أ بي سي أ بريم بي بريم سي بريم دي نومبر غير يعني أعداد حقيقية اي إكس اي إكغيك دو زانكوني يعني مجهولين. إذا مجهولين. نعطيو بعض الأمثلة. أن إكزومبل مثلا نقدرو نقولو 3 إكس موان إكغيك بليس 2 تيغال زيرو. هنا مثلا نقدرو نقولو إكس بليس 2 إكغيك موان 1 تيغال زيرو. هادي سيستم. هذا سيستم نظمة. هالمجهول الأول وهالمجهول الثاني هو إكغيك. وهنايا راه أ مثلا أ هي 3 هنا بي راه هي موان 1 سي هي 2 هنا أ هي 1 بي هي بي بريم هي 2 و سي بريم هي موان 1. نقدرو مثلا نلقاو 3 إكس موان إكغيك تيغال موان 2 وهنا مثلا إكس بليس 2 إكغيك تيغال 1. هادي بحال هادي. إذا هنا c'est un système. Voilà pour la première paragraphe. نحاول نشوفو comment résoudre ce système. On va voir la résolution algébrique d'un système. إذا الحل الجبري هناك طريقتين، كاين الحل الجبري والحل الهندسي. إذا دابا غنحاولو نشوفو الحل الجبري la résolution algébrique d'un système. إذا résoudre un système de deux inconnus x et y revient à trouver tous les couples x y يعني الأزواج existants pour lesquels les deux équations sont vraies simultanément. يعني نحاول نقلبوا على هذاك الأزواج x y اللي كيحققوا لنا المعادلة الأولى والمعادلة الثانية، يعني تكون هذه صحيحة وهذه صحيحة. إذا هنايا on va parler de deux méthodes. يعني غنحاولوا نهضروا على deux méthodes. La première méthode par substitution هي عن طريق التعويض. كنحاول نعوضوا x ب y ولا y بدلالة x. إما x بدلالة إذا إما y بدلالة x أو x بدلالة y. من بعد نحاول نشوفهم. أو لا دوزيام ميثود بار كومبينيزون لينيير عن طريق التآلفية الخطية. هنا كنحاولو نضربو في واحد العدد إما مثلا 2 ولا ناقص 2 ولا 5 وناقص 5 باش كنحاولو كنضرب في واحد العدد نسموه مثلا نسموه ألفا. من بعد تشوفوها نحاولو نشوفو أولا لا ميثود باغ سبستيسيون. إذا أول حاجة غنحاولو نشوفو لا ميثود باغ سبستيسيون عن طريق التعويض. On l'utilise souvent lorsqu'on l'une des inconnues a pour coefficient 1 ou 2. نوضح لكم هادي. يعني هاد الكويفيسيون اللي كتكون مرتبطة بالانكوني، يعني هاد أ أو بي أو أ بريم أو بي بريم. هادو إلا كانت غير وحدة فيهم فيها 1 و موان 1 يمكن لينا نخدمو هاد لا ميثود. نعطو مثال.
إذا ليكزومبل هو هذا 2x plus y est égal à 5 5x moins 2y est égal à 17. إذا غيزوج هاد لو سيستيم. إذا أول حاجة نشوفو لي كويفيسيون. إذا هنا عندنا 2 هنا عندنا 5 وهنا عندنا موان 2 وهنا عندنا بحال عندنا 1 بليس 1. إذا هنايا واحد من هادوك لو كويفيسيون عطانا في 1 كما شلنا قبيله. إذا اش قلت لكم إلا كان غير واحد فيهم ولا موان زا يقدر يكون هنا بليس إكراك ولا موان إكراك بحال هذا. إذا هنا يمكن لينا نخدم هاد لا ميثود دو سبستيتيسيون. إذا هادي غنخدم فيها هاد لا ميثود هادي اللي وضحت لكم دابا. غنسمو هاد ليكواسيون الأولى وهاد ليكواسيون الثانية 2 ونحاولو نوريكم الطريقة كيفاش نديرو ليها الحل. إذا أول حاجة on va exprimer y en fonction de x dans l'équation 1. إذا ناخدو l'équation 1 هي 2x plus 1y راه هي y est égal à 5. إذا اختارينا هذا علاش؟ لأن هنا الكويفيسيون كاين 1 كما وضحت لكم. إذا هنا غنحاول نقلب على y. إذا هنا اش تعطينا signifie que غنخلي y هنا y وهاد 5 غنخليها هنا وهنا هاد 2x غندوزوها للجهة الأخرى غتولي موان 2x. هادي هي إكسبريم y en fonction de x يعني y بدلالة x. إذا هادي غنسموها 3 غنسموها هاد ليكواسيون نسموها 3 غنحتاجوها. Maintenant on va substituer y par 5 moins 2x dans l'équation 2. L'équation 2 هي هادي. إذا غنديرو 5x moins 2y est égal à 17. إذا هاد y هادي غنعوضوها ب 5 moins 2x. إذا غدير 5x moins 2 وغنحلو البارونتيز وغندير 5 moins 2x est égal à 17. ونحاولو نقلبو على x. كنبقاو غادي نقلبو كما المعادلات. إذا هنا غتعطينا 5x moins 2 fois 5 هي moins 10 moins 2 fois moins 2x هي plus 4x est égal à 17. إذا غتعطينا 9x est égal à 27 وبالتالي غتعطينا x est égal à 27 sur 9 c'est 3. إذا حنا لقينا x. إذا هذه هي الطريقة ديال لا سبستيسيون أو التعويض. دابا بعد ما لقينا x غنمشيو لا بروميير إيكواسيون أو نمشيو لهاد 3 لا تخوازيام هنايا. Donc on va remplacer x par 3. إذا x est égal à 3 dans l'équation. Une équation غنعوضوها في هاد l'équation 3. L'équation 3. إذا عندنا y est égal 5 moins 2x و x شحال لقيناها est égal à 3. إذا y est égal à 5 moins 2 fois 3 est égal à 5 moins 6. إذا هادي راه 6 إذا هي موان زان. إذا اش لقينا y لقينا دابا x est égal à 3 و y est égal à moins 1. فوالا. إذا اش غنقولو دونك le système
A pour unique solution عفوا واش كنحاول نكتب قبل مسبقا solution لو كوبل. شنو لو كوبل؟ لو كوبل 3 موان 1 3 ونديرو فاصلة نقطة موان 1 هذا هو الكوبل أو الزوج. إذا هذا هو الحل ديال لو سيستيم، هو لو كوبل 3 موان 1. فوالا بور سيت ميثود دو سبستيتيسيون أو عن طريق التعويض. Maintenant on va voir la méthode par combinaison linéaire عن طريق التعارفية الخطية. إذا هاد لا ميثود on l'utilise souvent، يعني ديما تقدروا تخدموا بها، هي أسهل طريقة. وطريقة التعويض قلت لكم إمتى كنخدموا بها، إلا كان واحد من الكويفيسيون كان فيه أن أو بيان موان 1. إذا ندير واحد ليكزومبل résoudre لو سيستيم سويفون، ها هو عاطينو لينا. إذا هنا شناهي الطريقة التعارفية الخطية أو بار كومبينيزون لينيير؟ كنحاولو نشدو إما كنمشيو لإكس ولا كنمشيو لإيكغيك. مثلا مشينا لإكس كنشوفو هاد الأعداد هادو، هنا عندنا 5 وهنا عندنا 3، كنديرو بحال غنوحدو ليهم المقام. شنو المقام 1؟ هو 15. مزيان، إذا المقام 1 هو 15. إذا فاش غنضربو هاد 5 باش تولي 15؟ غنضربوها في 3 وغنضربو هاد 3 غنضربوها في كلشي، وعاوتاني هاد 3 فاش غنضربوها باش تولي 15؟ إذا غنضربوها ب5، إذا غنضربوها في 5. حاجة أخرى منساوهاش، بما أن هاد الأعداد بوجههم موجبة، 5 و3 موجبين يعني الصون بوزيتيف. إذا هنا عوض نضرب في 5 غنضرب في موان 5 ديما باش نرجعو واحد بوزيتيف وواحد نيجاتيف. عقلوا عليها. مثلا كون بغينا مثلا بالنسبة نختارو هاد إيكغيك، غنقدرو نضربو غير هاد السطر هذا في هادي أسهل. أنا غندير لكم هادي، ولكن مثلا إلا اختاريتو ديال إيكغيك غتضربو غير هاد السطر، غتضربو فاش؟ غتضربوه غير في 2 وهذا ما تضربوش، ويمكن لكم تكملوا الطريقة. إذا نحاول ندير هادي. إذا أون ملتيبلي لي مومبر دو ليكواسيون هاد ليكواسيون غنضربوها فاش قلنا باغ 3. عفوا ستيلو. إذا باغ 3 et on multiplie les membres de l'équation ها هي الثانية قلنا فاش غنضربوها في موان 5. موان 5. إذا ليكواسيون اش تولي؟ إذا لاحظوا 3 فوا 5 إكس غتولي 15 إكس. 15 إكس. 3 فوا موان 2 إيكغيك غتولي موان 6 إيكغيك. est égal 3 فوا موان 2 سي موان 6. مزيان. دابا ندوزو لموان 5. موان 5 كنضربوها في هادشي كامل، حنا غنضربوها هنا ونضربوها هنا ونضربوها هنا. إذا موان 5 فوا 3 إكس تعطينا موان 15 إكس. موان 5 فوا 4 إيكغيك غتولي موان 20 إيكغيك. est égal موان 5 فوا 4 هي موان 20. هذه هي الطريقة ديال لا كومبينيزون لينيير. من بعد on va ajouter membre à membre les équations. هذه غنسموها 3 وهاد ليكواسيون غنسموها 4، يعني لي زيكواسيون 3 بلس 4. إذا نحاولو نديرهم الجمع بحال هاكا. إذا 15 إكس موان 6 إيكغيك غنجمعوها غنزيدو بليس موان 15 إكس هي موان 15 إكس بليس موان 20 إيكغيك هي موان 20 إيكغيك est égal موان 6 موان 20. موان 6 موان 20. إذا هنا هاد 15 إكس موان 15 إكس غتمشي غتبقى موان 6 إيكغيك موان 20 إيكغيك هي موان 26 إيكغيك. موان 26 إيكغيك est égal
moins 6 moins 20 هي moins 26. إذا y est égal moins 26 sur moins 26. Donc y est égal à 1. حنا لقينا y. Maintenant, on va remplacer y par 1 dans l'équation 1. يعني هاد l'équation هادي. L'équation 1. Et on va calculer y. On va voir. Maintenant, on va remplacer y par 1. إذا هنا عندنا 5x moins 2 وقلنا y راه لقيناها 1. إذا هنا fois 1 égal à moins 2. إذا 5x moins 2 est égal à moins 2. Donc 5x est égal à moins 2. Moins 2 غدوز ليها تولي plus 2. إذا غنلقاو 5x est égal à 0. وبالتالي إذا كانت 5x est égal à 0 إذا x est égal à 0. إذا ها هو لقينا x est égal à 0 ولقينا y est égal à 1. إذا اش غنقولو؟ نديرو واحد اللون آخر. دو le système a pour unique solution le couple ديما x هي الأولى يعني 0 و y هي الثانية هي 1. Voilà pour la deuxième méthode. Dans la prochaine séance, on va voir la résolution graphique d'un système, يعني الحل الهندسي, aussi avec des exemples. Aussi, on va avoir une résolution d'un problème. Allez, à bientôt.